أول مرة أخد بالي من المعنى ده. فاكر لما سيدنا يوسف شاف في المنام رؤية حلوة تدل على الملك والعز وان الدنيا كلها تتجمع في ايده وتحت رجله؟ ساعتها ابوه نصحه ما يقولش الرؤية دي لحد، لا تقصص رؤياك على اخواتك، حتى اخواته يداريها عنهم علشان محدش يغير منه ويكرهه، لان العين ساعات كتير جدا ما بتحبش اللي احسن منها حتى لو في احلامهم. سيدنا يوسف فعلا مالش حاجة ومفيش مخلوق عرف تفاصيل الرؤية غير ابوه بس، ورغم كده اخواته ما سابوش في حاله ورموه بعيد وحرموه من حضن ابوه سنين طويلة. الشاهد من كلامي انك ما تحاولش تتعب قلبك وتقول لي غيري بيكرهني، مع ان عمري ما حسسته اني احسن منه، عايرته بحاجه ناقصه عنده او حاولت باي شكل احرجه او احرج مشاعره. ما تستغربش، في ناس كتير ممكن تدار عنهم سعادتك وانجازاتك وغضبك وتقلبات مزاجك وبرضه يغيروا منك ومش هيطوقوك، وناس تاني كتير ممكن تبعتر قدامهم كل اللي جواك وترمي خططك وخطواتك في حجرهم وتيجي عليهم وتزعلهم وبرضه مش هيتمنوا لك الا الخير والتوفيق، لان المحبه شيء من عند ربنا ولغزها ملوش حل ومفيش مخلوق واصي او وسيط فيها. ما تتعبش قلبك بمين ساب ومين باع ومين قلب اصله وليه، وعيش بطبيعتك وما تحاولش تراضي الكل علشان ساعتها هتتخنق وهتبقى عديم الحريه لو عشت على هواهم ومزاجهم. تأقلم مع فكره انك بشر، هتتحب وهتتكره زي ما حصل مع اللي احسن منك. واحفظ كلمه سيدنا علي بن ابي طالب وما تنساهاش: انا قوم لو اسقيناهم العسل المصفى ما ازدادوا فينا الا بغضا، ولنا قوم لو قطعناهم إربا ما ازدادوا فينا إلا حبا.